السلام عليكم الخوت، تحياتي لكم وتحياتي للجميع. اليوم الخوت جينا باش نصيدو على الشرغو، اللهم بارك. شوف البحر الخوت تبارك الله على الجوزين، اللهم بارك. شوف البحر تبارك الله، الفن خوت. البحر اليوم ديال الصيد، اللهم بارك. شوف اللهم بارك، كما كتشوفوا البحر زين زين الخوت ديال الصيد اليوم. اليوم الخوت كما كتشوفوا بينا نصيدوا ان شاء الله على شري غوات الى جابهم الله، والى كاينه شي حصيله الخوت غنشاركوها معكم. واليوم الخوت الطعمه ديالنا ها هي الخوت، غنصيدوا بكرامة ان شاء الله بحول الله الى قالها الله الخوت. ها هي كرامة ديالنا كما كتشوفوا، ها هي كما كتشوفوا الخوت، ها هي الطعيمه كرامة على من زوينة. شوف اللهم بارك، ها هي الطعيمه ديالنا كرامة الخوت باش غنصيدو، اللهم بارك. غنصيدو بكرامة وغنصيدو بالدوده. ها هي الخوت، ها هي الدودة ديالنا، اللهم بارك. كما كتشوفوا الطعيمات ها هما، ها هي ها هي الخوت دويده، اللهم بارك. والله يجيب شي حصيله تكون سمينه. دابا علاش الخوت دابا درنا هادي؟ دابا تقريبا هاد الدودة ضربه عندي شي سيمانه هادي باش جبتها الخوت هاد الدودة، اللهم بارك. جبتها شي سيمانه ودرتها في الثلاجة باش كتبرد، فاذا كاينه في الثلاجة ما كتموتش، كتبقى حيه. ودابا هذا علاش درناها ليه؟ كتبقى في الثلاجة، هذا كيشد عليها البرودة حتى هو كتعيش فيه باش ما تموت. هيا شفتوها، هادشي علاش درنا ليه هذا الخوت. هادي دابا كيموت عليها الشرغو، عندك هاد الايامات طعمها هادي كيموت عليها الشرغو هاد الايامات. احسن طعمه للشرغو، اللهم بارك. وإلا كانت شي حصيله الخوت غنشاركوها معكم. ها هي، زيدي هنا زيدي هنا، فين غادية؟ زيدي هنا زيدي هنا زيدي هنا. دابا هذا كيشد عليه البرودة كتعيش فيه كما كتشوفوا. والله يجيب شي حصيله سمينه. اللهم بارك. زيدي هنا، شو الجو تبارك الله، اللهم بارك. شوف الجولة من الزينات، شوف اللهم بارك. ها هي الدويده مسكينه، الله يفتح الجميع. كيف ها هو، اللهم بارك، بسم الله. اللهم بارك ويزيد في ذلك. الشرغو مسكين. خير ديال مولانا. ديروها في الصلاة ديروها في الصلاة. سير دي سلمان، سير دي سلمان، سير دي سلمان. الله يجعل البركة.